يا جماعة، الموضوع اللي هحكي لكم عليه ده أنا لحد دلوقتي مش مصدقة إنه حصل. متخيلين يعني إيه يوم فرحك، يوم العمر اللي بتحلم بيه من ساعة ما تتولد، يتحول لكابوس؟ لكابوس مش بسبب مشاكل عادية، لأ، ده بسبب أقرب واحدة لقلبك، أقرب واحدة كنتي فاكراها سندك وظهرك، تطلع هي السبب في إن يومك ده يبقى أسود أيام حياتك. كل واحدة فينا حلمت بفستان الفرح الأبيض، بالميك اب اللي يخليها ملكة، بالصور اللي توثق أسعد لحظة في عمرها. بس أنا حلمي اتقلب نكد ووجع قلب وحسرة. تخيلوا، قبل فرحي بشهر واحد بس اكتشفت الكارثة. كنت قاعدة مع ماما بنراجع آخر الترتيبات، لقيت تليفون بيرن، رقم غريب. رديت، كانت الميك اب ارتست اللي حجزتها. صوتها كان فيه دهشة كده وقلق. قالت لي: ازيك يا حبيبتي، هو انتي ليه لغيتي الحجز؟ انا الغي ايه؟ انا ملغيتش حاجه يا استاذه، ايه الكلام ده؟ الميك اب ارتست؟ اصل في واحده اتصلت بيا من رقم غريب وقالت انها قريبتك وانك بتلغي حجز الميك اب بتاع فرحك علشان حصلت ظروف. هنا انا اتصدمت، مين دي اللي ممكن تعمل كده وليه؟ عقلي ما كانش مستوعب. الميك اب ارتست قالت لي: طب انا هتصل بالرقم اللي كلمني ده، يمكن غلطانه ولا حاجه. استنيت لحظات، كانت أطول لحظات في حياتي. فجأة التليفون رن تاني، بس المرة دي الرقم ظهر. صدمة العمر. يا ترى مين كانت صاحبة الرقم الغريب ده؟ وهل فعلا ممكن أقرب الناس ليك يعمل فيك كده؟ المصيبة لسه ما بدأتش، استنوا الجزء التاني عشان تعرفوا مين هي الخاينة.